ونمشي حاسبين حسابه، كل علم قبل نمشي حاسبين حسابه. ذي 3 أيام لا رحنا ما فيها منه، فالشتاء والليلة صارت في شبوب الجنة، مخوي في السفر ظني ما طابق ظنه، زانت ترديد القصايد واللحن يسرابه، زانت ترديد القصايد واللحن يسرابه. فوق جيب سايق حافظ جميع دروبه، حافظ السكة سوات الخطة المكتوبة، ما يمل من الطريق اللي توجه صوبه، كنا ذعذع الشمال يا مشهلابه، كان ذعذع الشمال يا مشهلابه. مرخص ما يشيل أكثر عدد من 5، فزت فزة وتبديل النمر من لمسه، لا مشى مع رقرق خالي ما تسمع همسه، أشهد إنه ما يمل من السفر ركابه، أشهد إنه ما يمل من السفر ركابه. معي خويا يا هلا طالع صابت راسي، شرح الوجيه شراك الطيب. معي خويا يا هلا طالع صابت راسي، درعي جنبي في الشدة يدوى الزمان القاسي، لا جلسنا في الربيع وذعذع الناس ناسي، والسحاب يلعب المناظر الخلابة، والسحاب يلعب المناظر الخلابة. في رياض من المخيلة توها مروية، على الوسمي وشعت خضرة البرية، والحطب مشبوب ودلال الكرم مجذية، من وقت الليل الحياة عجل يحث ركابه، من يجل إلى الحياة عجل يحث ركابه. ابتسم وجه الثرى برودها الفواحة، ذي سياحة مهجتي والله واخر سياحة، والخواطر مع تراسي مرة عد مرتاحة، راعي الولامال ممشى يزيد عجابه. سلامتكم. سلام. صح لسانك ويض الله وجهك. عودة للشاعر حمدان القطافي. يا ناعم الخد سلم لي على خدك، وبلغ تحيات قلبي خدك الثاني، والله يا لولا الحياة وخاف من صدك، لجك طاير واضمك بين ذرعاني، فيك
راسك بلونك البهي على قدك، واهتز عرش الخفوق وطاحت اركاني، جزل الدلع فيك ياخذني على مدك، وموج المتاهات يامرني وينهاني. مدري دلع مكتسب ولا انت من جدك، ولا تسويك ذياني على شاني، أسج عن شوفتك وعيد والدك، وانك مركز عليك انك تحداني. لن كان موتي نهاية كل ما ودك، أرجوك فارق ترى يكفيني ما جاني، وإن كان لك قصد ثاني هات ما عندك، شفني فتحت لك قلبي قبل بيباني. اطلب وانا لو طلبت الروح ما ردك، يا غايتي يا غناتي يا خروطاني، هذه بقايا سنيني كلها حدك، وهذه بطاقة عليها اسمي وعنواني. وإن كان ما كفتك سلم على خدك، وبلغ تحيات قلبي خدك الثاني. سلامتك. صح لسانك، بيض الله وجهك. في قصيدة منها فائدة للبالغين فقط، تحكي المعاناة مع الشاعر محمد بن معيض القطافي، فليتفضل. هذا صاحب السمو في شايب كان يشكي من بعض الظروف، ووصفوا له علاج في الصيدلية. طبعا اللي في الصيدلية اسمه كومار، والعلاج موصفين له، قالوا فيه علاج لونه برتقالي ويعالج لك المشاكل كلها. يقول كومار عطني من هذاك البرتقالي علبتين، الليل حلت صواميل البنادم شدها، عطني مسامير العظام اللي تسدد كل دين، ليه بتنضحت عطني مسامير العظام اللي تسدد كل دين، ليه بتنضعت يا ابو هالنود وبغرت الدها، من 15 عام يشفي عذابه في ونين، حتى الرجول الله يمنى ما قدرت امدها، عجل علي لا توخر ودي ابلع حبتين، قال المثل حاجات عالج يا حبيبي ودها، ودي اعيد الذكريات اللي مضت لي من سنين، زمان في يوم العيال تودني وودها، ايام كنت اكل من القرص الحمر واقول وين لو قدمي جبال الحجاز الشام خاتها، واليوم في الالبان والحوم الدجاج مربعين، حتى تراخى كل شيء وصار حدها، ونشهد ان حدنا نسكت على الجرح الدفين، ونشهد ان موت الهم وبرد خدها، ونشهد ان اللي صنع هذا الدواء رجال زين،
أزال وسواس الشكوك من القلوب والأداء. كومار رجع لك للعم عجل وعطني حبتين لهيبة ضاعت يا ابو هنودة وغيرت الدم. سلامتك. صح لسانك وبيض الله وجهك. ابشر ابشر، ولكن اللي يبغى رقم كومار ترى مع الشاعر محمد بن معيض الهجرة. مشاركة مع الشاعر محمد السلمي، فليتفضل. هذه قصيدة اجتماعية بعنوان اليتيمة، وطلبها سمو الأمير. كمان القصيدة طلبها. يقول: جتني رسالة من بنية يتيمة تشكي بها الحالة بعد عذبوها. البنت يوم الأم ماتت فطيمة وبعد سنة من موتها مات أبوها. البنت يوم الأم ماتت فطيمة وبعد سنة من موتها مات أبوها. عاشت مع العمان على الشتيمة، ما مر يوم إلا وفيها ضربوها. تنام والدمعة على الخديمة وتقوم تضحك هم عبروها. تنام والدمعة على الخديمة وتقوم تضحك هم ما عبروها. مصروفها منهم عساك الحريمة وأغراضها في المدرسة ما شروها. كبرت رغم طعم الحياة الأليمة وفجأة عن الخطاب ما خبروها. تزوجت شايب وما من غنيمة، ما أقصد الشياب اللي هنا والنعم فيهم كلهم. تزوجت شايب وما من غنيمة، الله يجازيهم بعد ورطوها. العود لا جليل يصبح هشيمة، ما أخذ سنافي اللي يقولها الرجال قبل شوي. العود لا جليل يصبح هشيمة، تسهر قهر وعيالها جننوه وعيالهم جننوها. يا ويلها لو تشتكي من حريمه تسكت وبالتهديد غصب رغموها. وش رايكم بالله ما هي جريمة عمانها فوق البلاوي بلوها. يا ناس خافوا ربكم باليتيمة وشلون حيه بنتهم ودفنوها. سلامتكم. صح لسانك وعدل شانك وبيض الله وجهك. باسم صاحب الوفاء وصاحب الكرم شيخ المكارم الشيخ عديش بن مناحي، نرحب بصاحب السمو الأمير بندر بن محمد آل سعود، ونرحب بسمو الأمير سعود بن بندر آل سعود وصحبه الكرام، ونرحب بجميع المشايخ والأعيان والوجهاء والشعراء. وأسأل الله العلي القدير أن يجمعنا وإياكم في مناسبات أخرى. وتقبلوا تحيات أخوكم محدثكم محمد بن صعيب الميزاني، وأترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبشر. السلام عليكم. وبعد هي فرصة أن نلقي بعض ما عندنا بين أيديكم من القصائد. مناك ابدو مناك مرة ثانية رجع بسرعة سلسل الأمر. تفضل يا أخي الوحيد. خلاص؟ ها؟ طيب. طبعا هذه قصيدة ألقيتها قبل 20 سنة. دخلت المملكة العربية السعودية كنت مجهول من دون هوية. قبل ما في قصائد قريبة؟ لا قصيدة القديمة كلها سياسية. فمسكوني الجوازات وكنت بلا إقامة. بعد ما تزوجت في شهر واحد دخلت السعودية.
فقلت لهم شعر، قالوا جيب لنا قصيدة على ما دار بيننا وبينك اليوم وسوف نطلقك تمشي. وأنا كنت في أبها، قلت يا أهل أبها ويا أهل الحجاز ويا أهل الخميسة خذوا مني تحياتي إلى العروسة في يمن وقولوا لها إني نصبت لها في القلب ذكراتي. إني أناجي نجوم الليل أسألها عنها ويحرق هذا الكون آهاتي. إن تبغي مني دليلا سوف أذكره فالدمع أكبر شيء من علاماتي. كذا تقلب وجهي في الفراش ولم تهنى عيوني مناما طول ليلاتي. أنام فوق أهتف أنادي بجنح الليلة هل علمت أم غضت الطرف عن كل البليات. أنام فوق كثيب الرمل هل علمت أهتف ولا الرد جاني من مناداتي. جسمي نحيل عظامي شبه عارية بل صار جسمي شباك في البحيرات. فليس لي روح في الدنيا أعيش به أحيا ولكننا في الحق أمواتي. لا في بلادي أنال السعد في وطني ولا استرحت بغربة من معاناتي. يا عين كفي دعي الدمعات واصطبري يا عيني اقتصدي رفقا بدمعاتي تبكي على الماضي المشؤوم. ماذا جرى مهلا عيوني دعي التفكير للآتي. يا ليتني كنت في هذه الحياة هبا منثور مرمي في كل اتجاهاتي. قلت شعري ونثري وأوراقي مبعثرة تسير في الأرض من غير اتجاهات. لو جاءنا قيس في أحلى معلقة أو الحرير أتانا بالمقامات فلن ينال بها في موطني ثمنا ولن تعلق بأستار الكرامات. قل أبناء نجد وأبناء الحجاز أما فككتم القيد عن رجلي ويداتي. فارقت أهلي في يمن وجئت هنا فرضيتم إلي بالعداوات. قل شرط الجوازات مهل لا تلاحق من لا تظن بأني من أهل الإقامات. ما لي إقامة في نجد أقيم بها وليس فيها مقام للإقامات. قل ما لي